السلام عليكم بنات، كدايرين؟ بخير؟ لبس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. مرحبا بكم في متجركم Queen of حجاب او ملكه الحجاب. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم البنات جوج موديلات بتوب سخيخن دافي، وغنشارك معكم واحد ال cape ديال غوتشي، حتى هو كيجي بالصوف. صراحة موديل رائع، ويعني الاخوات كيلبسوه. بالنسبة للاخوات المحتجبات او لا الغير المحتجبات، يعني البنات راه كيكون دافئ. يلا البنات خليكم معايا، غنبداو على بركة الله. اول موديل البنات هو هذا، شوفوا les détails ديالو، اللهم بارك. كتجي فيها هاد ال pli بحال هكا، كتجي حتى لتحت، وفيه هاد ال pli creux هنا، فيها جوج صديفات وفيها pli creux من الجهة الاخرى. البنات هاد ال plis creux هما اللي تيزيدوهم ال évasé في العباءه. بالنسبة للثوب، انا نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوه. شوفوا اللهم بارك كيفاش كيجي. بالنسبة للكميم راه تيجي فيه لاستيك، والظهر راه تيجي simple. شوفوا اللهم بارك، الطول راه كاين البنات. هذا الموديل هذا راه فيه الطول، يعني الاخوات الطويلات هذا راه كاين ناسب كاع. المهم الا خداتو شي وحده قصيرة كتنقص من الطول. بالنسبة للبنات هاد اللوين هذا راه فيه ال XL وفيه ال double. انتم البنات شوفوا هذا ال double XL، نفس اللوين. شوفوا اللهم بارك البنات les détails ديالو، شوفوا la finition بال doublure، يعني شي حاجة زوينة بزاف. هانتوما هذا البنات راه غير ال XL، وشوفوا اللهم بارك شحال فيها ديال العرض. كاين هذا، كاين الاسود، الاسود باقي في حتى هو ال double. هانتوما البنات غنحاول نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا. شوفوا البنات، لان الاسود ما تيبانوش les détails بزاف. هانتوما كيجي لاستيك، وشوفوا العرض والطول البنات. راه قلت لكم هذا الموديل هذا تبارك الله راه فيه الطول. وكاين هاد اللوين هذا الزيتي، هذا حتى هو ال double. هانتوما شوفوا البنات اللهم بارك. بالنسبة للبنات les tailles الصغار راهم كاينين. المهم اللي بغات شي حاجة تواصل معايا على النمرة اللي على الشاشة ان شاء الله باذن الله. بالنسبة لهاد النمرة هذه راه فيها واتساب، تواصلوا معايا ان شاء الله غادي نجاوب كاع الاخوات اللي مهتمين بهذا الموديل هذا. هانتوما شوف صراحة موديل رائع وراقي وسخيخ ديال هذا البرد. بالنسبة لهادو هما اللوينات البنات اللي كاينين. كاين على ما اظن باقي فيه هذا حتى هو، حتى هذا ال double، هاد الكرونه. شوف البنات، انا البنات كنقول لك كنوريكم les tailles الكبار لان هما اللي كيلقاو فيهم الاخوات مشكل. الاكثرية الاخوات كيلقاو مشكل في العرض، داكشي علاش بغيت نقول لكم انه كاين les tailles الكبار وكاين les tailles الصغار. المهم اللي بغات شي حاجة تقول لي ال taille اللي بغات، وان شاء الله باذن الله غادي توصلها حتى لعندنا. بالنسبة للتوصيل راه كاين كاع المدن المغربية. كاين هاد اللوين وكاين الاسود. هاد الاسود هذا راه وريته لكم البنات، ولكن هذا حتى هو في ال XL، هذا اللي وريتكم قبيلة ال double. هانتوما بالنسبة للبنات الثمن ديال هذا الموديل هذا داير 200 درهم. المهم راه البنات الثمن جد مناسب. كاين هذا الموديل، كاين هذا ديال القطيفه. شوفوا les détails، شوفوا البنات الثوب كيفاش داير رائع، شوفوا la finition. هانتوما شوف صراحة البنات شي حاجة واعرة. هانتوما بالنسبة لهنايا راه كتجي فيه هاد ال pli بحال هكا، فيها صديفات وفيها les poches. شوفوا البنات، شوفوا اللهم بارك. هذه البنات راه كتجي سخيخنه. هذه البارح تبعت الكرونه ديالها، كانوا فيها اللوينات تقريبا بقاو دابا غير شي جوج ولا ما ثلاثة ديال اللوينات، غادي نشاركهم معكم. هاد المود، هذا ال double حتى هو بالنسبة لهاد الموديل حتى هو داير 200 درهم. كاين هذا، كاين هذا حتى هو. هانتوما شوفوا البنات اللهم بارك كيفاش كيجي، رائع صراحة، شوية سخيخن دافي. شوفوا تبارك الله ال évasé اللي فيه لتحت. شوفوا البنات راه تبارك الله فيه ال évasé. هذا حتى هو البنات راه هذا 3 XL. شوفوا البنات راه كنوريكم دابا غير les tailles الكبار. بالنسبة les tailles الصغار راهم حتى هما متوفرين. على ما اظن واقيلا بقاو منهم غير هاد الجوج. نشوف. البنات بقاو فيهم غير هاد جوج لوينات. بالنسبة لهاد الموديل هذا بقاو فيه جوج تبارك الله، البارح تباعوا، بقاو جوج لوينات. نشوفوا على ما اظن وقيلا باقا شي وحده الا ما تبعتش البارح. البنات بقاو فيها هاد جوج لوينات. صراحة هاد الموديل رائع، شوفوا رائع، ما بقاوش فيه البنات اللوينات بزاف، بقاو هاد جوج لوينات. الكرونه ديالو كان فيه البارح تباع. وغنشارك معكم دابا البنات الشال ديال غوتشي. هانتوما شوفوا البنات شحال سخيخ، هذا راه ديال الصوف. شوفوا البنات سخيخا، اللهم بارك، راه ديال الصوف، كيجي البنات كبير. هانتوما ممكن هانتوما ديروا ليه بحال هكا، هانتوما بحال هكا. شوفوا البنات صراحة تيجي رائع، شوف وسخيخنا البنات. وبالنسبة للطول ديالو راه طويل بزاف، فهمتوا. انا غنحاول نهبط لكم شوية الكاميرا باش تشوفوا الطول، ما عنديش كيفاش ندير نهبطها، ولكن البنات شوفوا الطول تبارك الله راه طويل. شوف ما عنديش كيفاش البنات ندير الكاميرا، ولكن شوفوا كيفاش كيجي رائع. شفتوا البنات فيه هاد اللوين، فيه الاسود، فيه تقريبا 3 ديال اللوينات. كاين هذا، كاين الباج ديالو. المهم حاولت انني ناخذ لكم اللوينات اللي كيتمشاو بزاف. كاين هاد اللوين، هاد الباج هذا حتى هو نفس ال taille، يعني نفس العبار، نفس كلشي، حتى هو تبارك الله راه كيجي كبير. وكاين هاد marron، بحال ال marron هذا، ولا ما عرفتش من اللون، ما عرفتش من اللون هذا، كيمشيو ليا الالوان. شنو هو هذا اللون؟ المهم نقولوا ليه marron. شوف ها هو كيبان لكم البنات، فيه 3 لوينات، كاين الباج، كاين هذا اللون، وكاين الاسود. بالنسبة للثمن البنات، هاد ال cape هذا داير 130 درهم. صافي البنات، هذا هو الفيديو ديالنا. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى انه يعجبكم وينال يروحكم وينال الاعجاب ديالكم. تنقول لكم شكرا بزاف البنات على المتابعة، وشكرا البنات اللي تزادوا معايا جدادات في la chaîne. كنقول لكم هذا شرف ليا ان الاخوات تزادوا عندي وتكبر la chaîne، وان شاء الله توصل لاعلى المراتب. المهم هذا البنات كيخليني غير انني نزيد لقدام ونبتكر لكم موديلات جداد. وان شاء الله كما كتعرفوا انا يلاه في البدايات، باقي ما يلاه قلت بسم الله، باقي حتى ما حطيتش رجلي في الدرجة الاولى. كنتمنى من الله خير. وشكرا لكم البنات كاملين اللي كما قلت لكم دخلوا عندي جدادات la chaîne، لان تبارك الله ما شاء الله زادوا البنات عندي. وتنقول لكم المهم بالنسبة للتوصيل راه كاين التوصيل لكاع المدن المغربية، يعني كتوصلك البنات l'article ديالك حتى للمحل عندك او المنزل ديالك. ما عليك الا انك تواصلي معايا على النمرة اللي كتشوفوها على الشاشة. والمهم وتسكرينيو ليا الموديل اللي بغيتو وتعطيوني المعلومات ديالكم، ان شاء الله غتوصل حتى لعندكم. وتنقول لكم الا وصلتوا البنات حتى لهنا خليو ليا j'aime، وبالنسبة للاخوات اللي يلاه جدادات خليو ليا متابعه، هذا شرف ليا انكم تدخلوا عندي la chaîne. وكنقول لكم شكرا لكم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. يلا السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.